طبعا يا صديقي معانا مكنه ام زد. طبعا مكنه هي ام زد كلها من الخرده زي ما انتم شايفين. تمام اهو. عايز اقول لكم التفاصيل، بس شايفين التفاصيل ام زد؟ لا تقريبا كده مش باينه، صح؟ كده باينه صح؟ تمام كده باينه كده، حلوه. كده تمام. ها، ايه رايكم؟ دي مكنه هي ام زد كلها من مسامير وصواميل وسوسته وقطعه حديد. هنا قطعه حديد اهيت، هنا رمان بيلي زي ما انتم شايفين. تعالوا بقى اقول لكم التفاصيل بتاعتها ايه بالظبط. اوكي يلا. ايه رايكم؟ ده كده اوضح صح؟ شايفين المكنه بتاعتها مكونه من ده ظرف داخلي، ده مسمار جوه مسمار هنا، دي صموله، دي قطعه حديد اهيت، وده الشكمان. تمام. ده طبعا رفرف، ده القاعده من ورا بتاع الكرسي، دي الشلته، دي التانك اهوت. تمام. دي المرايات زي ما انتم شايفين. كل ده كده من الخرده، كل دي كده اعاده تدوير. ده طبعا رمان بيلي اهو، ده طبعا رمان بيلي برضو اهوت. كل حاجه يا جماعه بالتفصيل، كل حاجه بالتفصيل، فاهمني؟ ايه رايكم؟ دي مكنه ام زد. تمام. طيب في حاجه تانية زي كده، في حاجه زي كده، في حاجه زي كده برضو، في انواع كتير يعني، فاهمني؟ ايه رايكم؟ ده برضو نوع تاني اهوت، غير ده وده. تمام. في حاجه تانية بقى كتير طبعا يعني، زي ما انتم شايفين. دي حاجه برضو هنعمل لكم فيديو عليها ان شاء الله باذن الله. تمام. والجيتار دوت برضو هناخده فيديو عشان نقول للناس بالتفصيل ده ايه وده ايه وده ايه وده ايه. تمام. كل ده كده هنوريهم لكم. طبعا هنديكم برضو فكره عن الكلام ده كله. تمام. وهنديكم برضو فكره عن الحاجات ديت، فاهمني؟ كل ده هنديكم فكره عليه ان شاء الله. كل قطعه هنديلكم فكره عليها. دي قطعه تانية مختلفه، شايفينها؟ دي حاجه تانية خالص يعني.